Matière, qualité logicielle, ou bien notion de base. Introduction. La qualité est définie comme تعريف ديال la qualité, l'ensemble des propriétés مجموعة من الخصائص des caractéristiques مميزات d'une entité. entité كنقولوا ديال واحد الكيان، وهذا الكيان ممكن يكون منتوج ولا سلعة برودوي، شات بروسيسوس نظام ولا صيرورة، اورغانيزم نقولوا منظمة ولا شركة ولا مقاولة، او بيرسون ولا شخص qui lui confère l'aptitude ou bien compétence à satisfaire des besoins exprimés ou implicités du client. Donc هاد لونتيتي عندها واحد القدرة باش تلبي لنا حاجيات ولا رغبات. هاد الرغبات ولا الحاجيات كتكون معلنة ولا غير معلنة من طرف الكليان. إذا الجودة بشكل عام هي مجموعة من الخصائص، مجموعة من المميزات اللي كيتميز بها واحد المنتوج ولا سلعة ولا خدمة، والهدف هو تلبية الرغبات ديال المستعمل، ودوك الرغبات ممكن تكون معلنة ولا غير معلنة. لو بيت دو ديفلوبمون دو لوجيسيال، الهدف من تطوير واحد اللوجيسيال اي دو ديفلوبي دي لوجيسيال دو كاليتي. اذا ديفلوبمون الهدف منه هو دي لوجيسيال دو كاليتي. لو تيرم كاليتي اسي فاغ، المصطلح ديال كاليتي راه مصطلح عام وشامل. غروسا مودو il signifiait que l'on cherche à développer un logiciel. من بين التعاريف ولا من بين الاهداف ديال لا كاليتي هي كنقلبوا ولا اون شيرش كنبحثوا على تطوير واحد اللوجيسيال qui correspond aux besoins de l'utilisateur، والهدف هو تلبية حاجيات المستعمل. Pour être plus précis باش نقولوا يعني أكثر دقة، il existe des critères، كاين عندنا معايير ولا دي كريتير ولا خصائص، دي كريتير دو كاليتي qui permet de définir type de qualité. إذا كان عندنا معايير اللي كتسمح لنا نحددوا النوع ديال الكاليتي اللي بغينا. Un développement peut être fait pour satisfaire tout ou partie de l'ensemble de ces critères. يعني واحد التطوير ديال واحد اللوجيسيال الهدف منه هو يلبي لنا واحد الجزء ولا كل من مجموعه من هاد الخصائص ولا مجموعه من هاد لي كريتير. اول كريتير باش نقولوا راه لوجيسيال فيه جوده هو اكزاكتيتود، هي الدقه. aptitude d'un logiciel à fournir des résultats volus dans les conditions normales d'utilisation. القدره ديال اللوجيسيال باش يعطينا نتائج المرغوب فيها في الظروف العاديه للاشتغال والاستعمال. لو بليز امبورطون دي كريتير دي كاليتي هو واحد العنصر مهم بالنسبه للمعايير ديال الجوده. سي لا باز دو لانفورماتيك، وهنا الاهميه ديال لانفورماتيك بشكل عام ولا الاعلامات بشكل عام. اون سويت ديفلوبي دي لوجيسيال كي ريبون او بوزوان دو لوتيليزاتور. دائما كتكون عندنا واحد الرغبه باش نديفلوبيو دي لوجيسيال اللي كتستجيب لنا الحاجات ديال المستعمل. دوزيام كريتير هي روبوستيس، aptitude à bien réagir lorsque l'on s'écarte des conditions normales d'utilisation. واش عندنا واحد القدره ديال رد الفعل ديال اللوجيسيال ملي كنبعدوا على لي كونديسيون نورمال ديال الاستعمال ديالو. مثلا واش ممكن مثلا واحد اللوجيسيال اللي يخدم ليا مثلا في واحد الدومين ممكن يخدم لنا في جميع لي دومين. يعني ممكن يكون دي لوجيسيال اللي كيخدموا غير في واحد الدومين، ولكن ملي كنديه لواحد المجال اخر يعني انه كيكون عنده واحد رد الفعل ديالو لانه ما كياكسبتيش ليا لي دوني، ولا انا كيعطيني واحد لاسيني ولا واحد الاشاره واحد الفراز بانه راه اللوجيسيال ما يمكنش يخدم في هذه لي كونديسيون. تروازيام هي اكستنسيبيليتي، من ليكستنسيون هو التمدد ديال اللوجيسيال. فاسيليتي avec laquelle un programme pourra être adapté pour faire face à une évolution des besoins de l'utilisateur. واش عندنا واحد السهوله ولا واحد القدره ان هذاك البروغرام ولا داك اللوجيسيال يتادابتا يتكيف ولا يتاقلم pour faire face باش يواجه لنا اي تطور في الحاجيات ديال المستعمل. الا المستعمل مثلا عنده حاجيات، واش ممكن هذا اللوجيسيال بطريقه اخرى انه يلبيها لنا. Réutilisabilité هي إعادة الاستخدام. Possibilité d'utiliser certaines parties du logiciel pour développer un autre logiciel répondant à d'autres besoins. واش كاين عندنا واحد الامكانيه باش نستعمل واحد لابارتي في داك اللوجيسيال باش نديفلوبيو لوجيسيال اخر يغطي لينا ولا يستجب لنا لحاجيات اخرى. Portabilité, facilité avec laquelle on peut exploiter un logiciel dans différentes implémentations. واش عندنا سهوله باش نستعملوا هذا اللوجيسيال هذا في مختلف التطبيقات. واش عندنا امكانيه ولا ممكن هذا اللوجيسيال هذا يعني نستعملوه ولا يتادابت علينا ولا نعدلوه ولا القابليه
ديال هذا اللوجيسيال واش ممكن يستعمل في مجموعه من التطبيقات ومجموعه من الحالات. ليفيسيونس هي الكفاءه، ولا كنقولوا ليفيكاسيتي الفعاليه، هو طون ديكزيكسيون الفعاليه ديال هذا اللوجيسيال، واش عنده واحد الفعاليه في الوقت ديال كما تنقول في مده الانجاز ولا التنفيذ ديال العمل، ولا لا طاي ديال هذا اللوجيسيال هذا. سي كريتير دو كال كي سون دي زوبجيكتيف، هادو معايير اللي كيتعتبروا حنا عندنا اهداف. كان utilisateur va spécifier éventuellement dans l'expression de ses besoins. وهنا داك المستعمل ديال اللوجيسيال يعني الكليان خاصو يعبر لينا على الحاجيات ديالو انطلاقا من هاد لي بوزوان هذا ولا من هاد لي كريتير بسته. دونك ندوزو للشابيتر 1، هادي سي اون انتروداكسيون. شابيتر 1 سيكل دو في دان سيستيم بشكل عام، نظام بشكل عام، دورة حياة واحد السيستم ولا واحد النظام. سيكل دو في دان لوجيسيال، سيستيم بشكل عام نظام، بار كونتر اللوجيسيال كنخصو. ديفينيسيون، cycle de vie d'un logiciel هو ensemble séquentiel de phase، هي واحد المجموعة من المراحل ولا مجموعة من لي فاز ولا مجموعة من لي بارتي dont le nom et le nombre اللي كيكون الاسم والعدد sont déterminés en fonction des besoins du projet. أن العدد والأسماء أنهم محددين حسب الحاجيات ديال البروجي. permettant généralement le développement d'un service ou d'un produit. ملي كنحددوا الاسماء وكنحددوا العدد وكنحددوا المراحل كيسمح لنا بتطوير اي منتوج ولا اي خدمه ولا اي لوجيسيال. الا عرفنا المراحل ديالو وعرفنا الاسماء ديالهم، اذا ممكن نديفلوبو اللوجيسيال ديالنا ولا نصاوبوا البرودوي ديالنا ولا نقدوا لو سيرفيس ديالنا. لو سيكل دو في دان لوجيسيال عندكم هنا بالونجلي ديزيني توت لي زيتاب دو ديفلوبمون دان لوجيسيال، يعني كيعني لينا جميع المراحل ديال التطوير ديال واحد المنتوج ولا واحد السلعه ولا واحد السيستم. de sa conception à sa disparition، من البداية الفكرة يعني من الفكرة حتى لا ديسباريسيون تاع التطبيق ديال الفكرة ويخرج لنا فيرسيون أخرى، يعني من أ حتى لزد. ملي كتنسيكل دو في يعني ملي كينتهي الحياة ديال المنتوج ولا ديال اللوجيسيال كيبان لنا لوجيسيال آخر ولا سيكل في آخر، هنا فاش كتلقاو الفيرسيون 1 فيرسيون 2 اكسيتيرا. دونك لوبجيكتيف دان تيل ديكوباج، الهدف من هاد ديكوباج ولا هاد لي سيكونس ولا هاد لي فاز ولا هاد السيكل دي في اي دو بيرميتر دو ديفينير دي جالون انترميديير، يعني كتسمح لينا باش نحددوا دوك المواد ولا دوك المراحل والمكونات اللي كتكون بين مرحله ومرحله. بيرميتون لا فاليداسيون دي ديفلوبمون ديال لوجيسيال، وكتسمح لينا بتطوير داك اللوجيسيال. سيتادير لا كونفورميتي دو لوجيسيال افيك لي بوزوان اكسبريمي، يعني كتضمن لينا ديك المصداقيه ديال اللوجيسيال ولا انه الحاجيات المعبر عنها راه انها كونفورم ولا راه مصادقه عليها كما تنقولوا في ذاك اللوجيسيال ولا في ذاك اللوجيسيال. اي لا فيريفيكاسيون دي بروسيس دو ديفلوبمون، وكان فيريفيو داك النظام ديال التطور ديال اللوجيسيال. ملي كنعرفوا مثلا الحاجه بغينا نصاوبوها من ا حتى لزد، نقدر مثلا نوصلوا مثلا واحد المرحله ام ولا المرحله مثلا 4 وغنلقاو فيها مشكل، اذا هنا كنعرفوا بانه راه ديك المرحله ام ولا المرحله 4 ولا واحد ليطاب راه فيها ديفيكولتي، اذا هنا ممكن نصحوا ولا نعدلوا ولا نكوريجيو هذيك ليطاب ونكملوا في البروجي ديالنا. سيتادير لاديكواسيون دي ميثود ميز اون اوفر، وكان لاديكواسيون اذا كنعرفوا واش دوك لي ميثود اللي استعملنا واش هما يعني دي ميثود كما تنقولوا مناسبه ولا لا. لوريجين دو سو ديكوباج بروفيان دو كونستا كو لي زيرور، اذا كنستعملوا هاد الديكوباج ولا هاد السيكل دي في علاش؟ لان كتكون عندنا لي زيرور الاخطاء اون ان كو اوتون بلو زيليفي، كتكون عندنا اخطاء التكلفه ديالهم غاليه. كيل سون ديتيكتي تارديفمون، الا جلسنا حتى الاخر واكتشفنا اخطاء في البروجي ديالنا ولا في اللوجيسيال ديالنا، اذا كتكون عندنا التكلفه غاليه كنخلصوا لان ضيعنا الوقت وضيعنا الفلوس وفي الاخر لقينا البروجي فيه مشاكل. دون tardivement dans le processus de réalisation، يعني في المراحل ولا في الصيرورة ديال تحقيق داك البروجي. Le cycle de vie permet de détecter les erreurs au plus tôt et ainsi de maîtriser la qualité de logiciel. هاد السيكل دي في كيديتيكتي لي اخطاء يعني بليتو يعني مبكرا، وكيميتريزي لو كيضمن لينا الجوده ديال اللوجيسيال، وفي نفس الوقت لي ديلي دو رياليزاسيون الاجال ديال الانتاج ديال داك المنتوج ولي كو اسوسيو التكلفه اللي كترافق هذاك المنتوج ولا التكلفه اللي كترافق لينا هذاك اللوجيسيال. اذا هذا التعريف ديال السيكل دي في. دونك ندوزو لي زيتاب ديال السيكل دي في ولا دوك لي فاز اللي قلنا ولا دوك المراحل اللي تنقولوا مرحله بمرحله اشنو هما المراحل اللي ممكن يكون عندنا في هذا اللوجيسيال.
لو سيكل دي في دو لوجيسيال كومبرو جينيرالمون او مينيموم لي زاكتيفيتي سويفون. على الاقل كان عندنا هاد الانشطه اللي هادو، على الاقل ممكن يكون اكثر، ولكن ممكن على الاقل كاين هادو. ديفينيسيون دي زوبجيكتيف، تحديد الاهداف. كونسيستون ا ديفينير لا فيناليتي دو بروجي، يعني كنحددوا الغايه من البروجي ولا من المشروع ولا من اللوجيسيال ولا من المنتوج ولا من اي حاجه بغينا نصاوبوها. اي سون انسكريبسيون دون اون استراتيجي جلوبال، وكندخلوا هذاك البروجي في ديك الاستراتيجيه ديالنا. ماشي عندنا بروجي واحد، عندنا مجموعه من لي بروجي، وكنحاولوا ندخلوا هذاك البروجي في هذيك الاستراتيجيه الشامله ديال لونتربريز. دونك اناليز دي بوزوان اي فوزابيليتي، كنحاولوا نشوف دوك لي زاناليز، يعني ندير تحليل ديال الحاجيات ديال الكليان، ولا فوزابيلتي واش قابله للتحقيق ولا لا. سيتادير ليكسبرسيون، يعني سيتادير التعبير، كنعبر على الحاجيات ديالي. لو ريكوي اي لا فورماليزاسيون، يعني كنجمع ريكويير لي زانفورماسيون، وكان فورماليزاسيون دي بوزوان دي دوموندور، وكناخذ دوك المعلومات ولا الحاجيات ولا المتطلبات ولا لي بوزوان ديال الكليان، وكنحاول نفورماليزهم، كنحاول نعطيهم واحد لا فورميل، ولا كنحاول على الاقل نعطيه واحد الشكل لدوك الحاجيات ديالو. اي دو لونسومبل دي كونترانت، وكنحاول نشوف الاكراهات ولا العراقيل اللي غنلقاهم في هذاك البروجي ولا في ذاك اللوجيسيال. تروازيام ايتاب هي كونسيبسيون جينيرال. هنا كما تنقولوا داك لارشيتكت جينيرال. Il s'agit de l'élaboration des spécifications de l'architecture générale du projet ou bien du logiciel. إذا هنا كنحاول نإلابوري، يعني وبطريقه اخرى كندير داك البلان جينيرال ديال البروجي ديالي، اشنا هما لي زيتاب مناش كيتكون، وكنحطو بحال واحد البلان، واحد البلان كنحطو قدامي، وكنعرف البروجي فين غادي نصاوبو. مثلا بغيت نصاوب مثلا واحد البروجي مثلا على لا فاكتوراسيون، اذا انا كنلقى مثلا الطابل ديال لا فاكتور ولا الطابل ديال البرودوي ولا مثلا الطابل ديال لا فاكتور افوار ولا الطابل مثلا ديال ريغلومون ولا ديال الكليون اكسيتيرا. اذا كندير واحد لارشيتكت جينيرال ديال على البروجي ديالي. Quatrième étape, conception détaillée. إذا كندخل الديتاي ديال لا بارتي جينيرال. consistant à définir précisément chaque sous-ensemble de logiciel. إذا chaque sous-ensemble, chaque partie كنديتايي فيها لي زانفورماسيون ديالها. بطريقه مثلا الا خدت مثلا غير الطابل ديال الكليون، كنلقى كليون نو لو برينون، ولا الا كان شركه كنديروا الريزون سوسيال مثلا لو سياج سوسيال، وكنقيد لي زانفورماسيون لا كشركه ككليون. اذا كندير الديتاي ديال لي زانفورماسيون. ليتاب 5 هي الكوداج، هي لامبلومونطاسيون او بروغراماسيون. وهنا كنشوف البروغراماسيون يعني اش من بروغرام ولا اش من كما تنقولوا لونغاج اللي غادي نخدم به. soit la traduction d'un langage de programmation des fonctionnalités définies lors de la phase de conception. إذا حنا ملي كنبغيو نقدم مثلا ان سيت ويب، ماشي بحال نقدم مثلا ان بروجي مثلا ولا لوجيسيال مثلا ديال الجيستيون ديال شي حاجه مثلا. اذا هنا كيكون لي لونغاج مختلفين. اذا من الاول حنا كنعرفوا اش من لونغاج باش غادي نخدموا. 6 تيست يونيتير، هنا كنديروا لي تيست ولا كنتيستيو كل ايتاب بوحدها ولا كل طابل بوحدها واش خدامه ولا لا. permettant de vérifier individuellement que chaque sous-ensemble du logiciel est implanté conformément aux spécifications. كنشوفوا كل بارتي واش تحطت في الموقع ديالها ولا لا، واش تبلونطات في البلاصه اللي خصها تبلونطا ولا لا. intégration dont l'objectif est d'assurer intégration هو التكامل dont l'objectif est de s'assurer de l'interfaçage des différents éléments ou bien les modules de logiciel. كنحاول نشوف كنضمن ولا كنحاول على الاقل نشوف هادوك لي طابل ولا دوك لي رولاسيون بين لي سوزونسومبل دوك لي بارتي ديال اللوجيسيال، واش كاين واحد التواصل، كاين واحد التكامل بيناتهم، واش كاين واحد العلاقه ديال الترابط بين لي بارتي ديال البروجي ديالي. Elle fait l'objet des tests d'intégration consignés dans un document. اذا هنا كيكون لي تيست مثلا بين طابل وطابل بين بارتي وبارتي، كندير دي تيست دانتيغراسيون واش كاين واحد التكامل، ياك ما كاينش ديبوغاج ولا ما كاينش دي زيغور. انا كنحاول ندير تي تيست ديالو كشي واحد التكامل بيناتهم. 8 كاليفيكاسيون هو التاهيل وبيان لي غوسيت ولا الريزولتا، سيتادير لا فيريفيكاسيون ديال لا كونفيرميتي دو لوجيسيال او سبيسيفيكاسيون انيسيال. كنحاول نشوف واش اللوجيسيال ديالي، واش لي دوني ديال اللوجيسيال واش كونفورم لداكشي اللي حددناه في لي زوبجيكتيف الاولين في البدايه، واش داكشي اللي طلب ديال الكليان لقاه في البروجي ولا لا. 9 دوكيومونطاسيون visant à produire les informations nécessaires pour l'utilisation du logiciel et pour les développements ultérieurs. هنا كندير دوكيمون دي زانكس، ou bien مثلا في بعض اللوجيسيال كنلقاو الليد ولا كنلقاو داك المانيوال، كنلقاو فيه طرق ديال الاستعمال ديال هذاك اللوجيسيال، بحال مثلا لا طابل اكس ها اللي فيها لي دوني ديالها كيفاش مثلا ندخل
ندير لانسكريبسيون ديال الكليان، كيفاش نلقى دي زانفورماسيون ديالو. اذا بحال كناخذ الليد ولا داك المانيوال هو اللي كيشرح ليا اللوجيسيال. اذا كنحاول نقاد هاد الدوكيومونطاسيون الى ممكن. بيان سور 10 ميز اون برودكسيون، يعني كنبدا في الانتاج ديالو، وكتبدا عندنا المانتونونس. المانتونونس جو خواس هي الصيانه، كومبرونون توت لي زاكسيون كوريكتيف، يعني جميع العمليات التصحيحيه ولا التعديليه. وفي المانتونونس راه كاين فيها مانتونس كوريكتيف وكاين ايفوليتيف، يعني كما كان ليفوليسيون التطور، ولا كاين فيها ديال لا كوريكسيون ولا التعديل ولا التصحيح. Donc, la séquence et la présence de chacune de ces activités dans le cycle de vie dépend du choix d'un modèle de cycle de vie. إذا هاد لي سيكونس ولا لي زيتاب الحضور ديالهم يعني ولا التطبيق ديالهم في السيكل دو في راه مرتبط بالاختيار ديال الموديل دو سيكل دو في. وهذا الموديل دو سيكل دو في راه كيكون بين الاختيار ديالو بين الكليان وليكيب. يعني بين الكليان وليكيب هو اللي كيحدد لينا اش من موديل اللي غادي ناخذو، وهذا الموديل هذا هو اللي كيحدد لنا هاد لي زيتاب اللي شفنا. يعني راه كاين هذاك 11 ايتاب، كاين بعض لي موديل كيكون فيها دي زيتاب وحدين اخرين ما كيكونش في دي موديل اخرين. دونك modèle du cycle de vie afin d'être en mesure d'avoir une méthodologie commune entre le client et la société du service réalisant le développement. Donc ملي كيكون عندنا واحد لا ميثود، واحد الطريقه ديال الاشتغال بين الكليان وبين الشركه ولا بين الشخص اللي بغى يديفولي يقدم البروجي ولا يديفلوبي. des modèles du cycle de vie ont été mis au point définissant les étapes du développement ainsi que les documents à produire permettant de valider chacune des étapes avant de passer à la suivante. دونك ملي كيكون عندنا واحد الطريقه ديال الاشتغال موحده ولا متفاهمين عليها، دونك هنايا كنحددوا لي زيتاب ديال الديفلوبمون، شنو هما المراحل ديال الديفلوبمون اللي غنديروا، وشنو هما لي دوكيمون الوثائق اللي خاصنا نصاوبوا. وباش ندوزو من ايتاب لايتاب خاصنا لا فاليداسيون، خاصنا الموافقه ولا المصادقه على المرحله، واشنا هما يعني كما تنقولوا الوثائق اللي خاصنا نوجدوا. دونك على فان دو شاك فاز، في اي اخر اي مرحله كنديروا دي تيست ولا لي ريفيو، وهنا امتحان كنديروا دي ريفيو دي تيست واش ليطاب ناجحه ولا لا، كيفاش تنظمت ولا كيفاش قديناها. دونك ناخذوا الموديل الاولاني دو سيكل دو في هو موديل اون كاسكاد. لو موديل دو سيكل دو في اون كاسكاد a été mis au point en 1966 pour formaliser en 2017. Donc هاد السيكل دو في l'objectif ديالو il définit des phases séquentielles à l'issue de chacune d'elles. Des documents sont produits pour en vérifier la conformité avant de passer à l'autre. Donc modèle en cascade résumé هو ملي كندوزو من ايتاب لايتاب، مثلا من الايتاب ا لايتاب بي كنديرو ان تيست، عاد كندوزو ليتاب الثانيه. الا عندنا شي ايغور في ليتاب ا ليتاب بي كنحبسو، يعني من ايتاب لايتاب خاصنا اون فيريفيكاسيون. دونك الا خدنا لو شيما ديالو سبيسيفيكاسيون كونسيبسيون جينيرال كونسيبسيون ديتايي، اذا من سبيسيفيكاسيون كونسيبسيون جينيرال خاصنا نتيستيوها وناخذ لا فاليداسيون ديالها. ندوزو مثلا الكونسيبسيون ديتايي خاصنا لا فيريفيكاسيون ان سو دي سويت. يعني الا لاحظتوا هنايا هاد لي زيتاب تقريبا هاد 7 لي زيتاب نورمالمون راه تحيدوا مجموعه من لي زيتاب. يعني هنا كنلقاو موديل اون كاسكاد ماشي بالضروري ديك 11 ايتاب تكون عندنا هنا. عندنا هاد ان اوتر اكزومبل ديال الموديل اون كاسكاد ديفينيت دي بوزوان جوسكا لو روتري. وإلا لاحظتوا بين ايتاب وايتاب عندنا لا فيريفيكاسيون بيان لي تيست، وإلا كان دي زيغور راه عندنا لا مانتونونس. ندوزو الموديل الثاني هو موديل في. لو موديل دو سيكل دو في part du principe que les procédures de vérification de la conformité du logiciel aux spécifications doivent être élaborées dès la phase de conception. Donc بالنسبه للموديل في اش كيقول لنا؟ يعني باش نكونفيرميو البروجي ديالنا ولا لي زيتاب ديالو خاصك تكونفيرمو من البدايه، من اللي يلاه غادي نقادو البروجي وناخذوا لا كونسيبسيون جينيرال وكناخذوا لي زوبجيكتيف. اذا من البدايه ديال البروجي كنحاولوا نشوفوا لي زيتاب واش جوست ولا لا، بحال مثلا سبيسيفيكاسيون مع كونسيبسيون جينيرال من البدايه، مثلا سبيسيفيكاسيون مع كاليفيكاسيون من البدايه، كاليفيكاسيون مع انتيغراسيون مع من لو ديبي. يعني ماشي بحال الموديل اون كاسكاد اللي كيقول لنا ايتاب الايتاب عاد كدير لي تيست. لا، هنا كندير لي تيست من الاول دي لا فاز دو كونسيبسيون. دونك هذا اكزومبل ديال الموديل في. عندنا ان اوتر اكزومبل سيكل دي في كلاسيك موديل في اكسبرسيون دي بوزوان. ويا لاحظتوا راه كاين لا غولاسيون بين لا فاليداسيون دي بوزوان سبيسيفيكاسيون فونكسيونيل. كان دونك من ايتاب لايتاب، هذا من ايتاب لايتاب هذا موديل اون كاسكاد، ولكن موديل في كيعطينا يعني لا فاليداسيون ديال هذا اللوجيسيال هذا ولا هذا ليتاب من البدايه.